عندنا السلام عليكم. اليوم راه نديرو la sauce maison على طريقتي. نبداو على بركة الله. عندنا شوية معدنوس، عندنا ثوم، عندنا زوج رشات تاع citron، عندنا زوج عظمات، عندنا شوية خيار، شوية موطار، شوية cornichon، عندنا ملح، فلفل كحل، وعندنا زيت. هاي نبداو. هاي كسرنا زوج عظمات، نزيد لهم شوية لا تاع الموطار تاعنا، voilà. نزيدو لهم المعدنوس تاعنا، بسم الله. نزيدو لهم شوية تاع الثوم، نزيدو لهم الملح وفلفل الكحل، يعني مغرف صغيرة، قلة صغيرة فلفل الكحل، ومغرف صغيرة وزيادة شوية تاع الملح كبيرة. نحطو كلش مع بعضها، نخليو غير الراس. voilà خاوتي، هاي la sauce maison تاعنا. بيدا ما حش voilà خاوتنا، هاي la sauce تاعنا، la sauce maison. كملت لها الزيت هذاك ودرت لها عصره تاع citron parce que ما كنتش يطلعها لي الروبو هذا. انا نخدمو ب la quantité كبيرة، جيت الناس ب la quantité صغيرة، ساعات الظهر هذا ما يطلعش، عاود كملتها ب la girafe. voilà ها البنه ما تحكيش، البنه ما تحكيش. بسم الله. هيا وهذه كيما تحبوا تعاودوا طلعوها كريم بارد، نزيد لها المعدنوس ونزيد لها ال crème fraîche ونعاود نطلعوها في الروبو هذا تولي لنا crème fraîche. هاي السلام عليكم.